واحنا بقينا الناشئين بتوع النادي الاهلي يا حبيب ربي لعيبه عشان نوديهم الاهلي؟ هو ده دلوقتي بقى الكونسبت؟ والله هات لنا زيزو، لا ما نجيب فتوح، لا هاتوا. هو النادي معروض للبيع ولا ايه الحكايه؟ ايه الحاله اللي موجوده عند الاهلاويه انه كل شيء متاح في الزمالك؟ احنا يا جماعه مش قطع غيار، ده نادي محترم، نادي عظيم، نادي كبير، لعيبته بتحب الانتماء. مش معنى ان في واحد مشي يبقى الباقي هيمشي. حالة عند الاهلاويه ثقة عالية جدا انه هياخدوا اي حد هم عايزينه، وكأننا فاتحينه بوتيك. ده مش بوتيك، ده نادي السنة الجاية ان شاء الله بعون الله. النهارده عندنا نقد رياضي. ايه الحالة دي؟ هو مفيش دخان من غير نار، صحيح، او نار من غير دخان. صحيح. ايه اللي مخلي الناس عندها قناعة هات لي زيزو هنا ودي لي فتوح؟ ايه هو الزمالك بيتباع يعني؟ يا باشا الزمالك ما اتباعش، الزمالك تحول الى اكاديميه لنادي الاهلي. ما تقول لي اكاديميه، فين المهاجم اللي عليه النيه؟ الوقت والله قليل جدا، لان بعد ما هتبطل كوره هتقدر تعمل اي حاجه في حياتك تقدر تعملها، الا انك ترجع تلعب كوره تاني. ودي الكلمه اللي كان بيقولها لنا دايما الكابتن حسن حمدي لما كان بيجي هو الكابتن خطيب ويقعدوا معانا. كان الكابتن حسن حمدي يقول لك ايه؟ استمتع وادي واجتهد، لانك احرم نفسك، لانك بعد كده هتعمل كل اللي نفسك فيه. بس اما هتبطل وتيجي تعمل كل اللي نفسك فيه، الحاجه الوحيده اللي مش هتعرف تعملها انك ترجع نفسك تلعب كوره تاني. فاتمنى ان يكون الناس مركزه في الموضوع دوت. وبرضو دعوه، مع ان انا عارف ان هي ملهاش اي 30 لازمه، لبعض الناس: يا جماعه معلش برضو نهدى، دي رياضه ودي كوره، وبعيدا يا سيدي عن الرياضه وعن الكوره يعني انك تتعرض لفلان ولا تتعرض لعلان وتهاجمه ولا تشتمه ولا تشتم اهله ولا الحاجات اللي احنا بنشوفها وكلام من ده. معلش هما كلمتين بس لازم اقولهم بس كده في الاخر، بس انا عارف ان هما مالهمش اي 30 لازمه. والنبي بركات عضلك في حته ناشفه، شاينا جايبين اخرنا خلاص، تعبنا واللبن بقى جبنا، ارحمنا بقى.